اخي، الشغل انا اليوم مستلمه، التانكي 7000 وانت منزل لي 6000، بعد 1000 وينه؟ انت مو بكيفك، هذا التانكي لا اليوم ولا البارحه، صار لي سنين انا اشتغل ويا علاوي اليتيم واذب له غاز، هذا يشيل 7000، مالك شغل. انا بالنسبة لي مالي شغل، راح احاسبك على 6000، ما احاسبك على 7. انت الظاهر جديد وما تعرف بالوضعيه شنو. عزيز قلبي، المشغل اللي قبلك كنت انا مداريه. هاك 200000، عرفت لو لا؟ حاسبني على 7000. رجع فلوسك، ايش قالوا لك عليها؟ انا ما شايف لو نفس دنيه صاحب المولده مخليها يمه امانه. روح انت وفلوسك، راح احاسبك على 6000 وخلاص، روح. لا تحاسبني، خل اروح العلاوي اليتيم ولا اقطع عيشك. انت تقطع عيشي ولا كان اختصاصي ضرب يده تمشيهن انت علي. علاوي اليتيم، الله يساعدك اخويا، من هاللحظة تحاسبوني وبعد لا اذب لك غاز ولا اعرفك ولا تعرف. اخوي حسن، سلامات، طبت عليك كأنك هداد، شكو صاير؟ علاوي، صار عمر انا وياك، فد يوم انا بايقك، فد يوم سامع علي حكاية انا بواق. يا اخوي حسن، انا صار لي سنين اعرف انك انسان نزيه وما عندك هاي السوالف. اخويا علاوي، العامل مالتك تهمني، وانا من هاللحظة لا بيع لك غاز ولا هاي، وخلي بيناتنا بس السلام. يا حسن، مع الاسف عليك، انا صار لي سنين وياك، وين القى مثلك؟ والعامل انا راح اروح وبطلع. مو بس هاي علاوي، بعيني من ساعة شفته باقاله دبتين دهن، والباتريات مال مولد مالتك جدد بدلهن، وباكر عقبه يقول لك حاسبني جبت لك باتريات جدد. اخويا، بعد اخوك، هذا الولد راح يقطع رزقك. جابوا لي اياه، قالوا هذا نزيه. حسن، هذا العامل مالي ما يفيدني بعد، هسه رايح له واتصرف وياه الا بطلنا. ايه، اجت والله جابها. على تالي عمري كله علاوي اضرب بيده بالغاز، على تالي هذا يجي يخرب علي شغل. انا ما رايح له، في الوطنية وجت، خلنا خابره. علاوي اليتيم. اخوي ابو حسين، ابو تريكي، تعال البيت على السريع. يلا، حطف المولد وجاي. طف المولد وتعال، يلا، عندي شغله وياك، يلا تعال. السلام عليكم اخوي ابو حسين، سلامات، شو خابرتني ملهوف؟ ابو تريكي، من جابوك لي قالوا خوش ولد ونزيه. ابو تريكي، اكثر من واحد قاعد يشتكي من عندك، انت بعد ما تفيدني من المولد. ليش اخوي ابو حسين؟ شو مسواني؟ شايف علي شيء وانا ما ابو ادري؟ تريكي، اعطيني مفتاح مال المولد وشك بعد ما اشوف انا، توكل بالله، يلا.